جاي يقلب بالانستغرام وكان اشوف صورة الصديق مصطفى سعدون قاعد بصف القبر، فعد لسان صديق مصطفى سعدوني يقول له مصطفى قبل لا تروح كنت قاعد ببابك انا وانتظرك، وهسه من متت اقعد بصف قبرك، اعرفك ما تجي مصطفى، اعرفك ما تجي وما تصح الملاقات، بس رايد اشم شويه من عطرك، سولف لي يا صافي، سولف لي يا صافي خدودك موردات وتراب القبر خوما دمر شعرك.